بالنسبة للexercice 4 donner les stéréoisomères configuration des composés A et B et leur configuration Z, E ou 6 et trans. عندي الكومبوزي A اللي هو AC3 cyanobutane de N-weak. إذا غادي نعطيهم لي زيزومير جيومتريك بوسيبل. عندي رسم أول أمر رسم سي دوبليزون سي، وكنرسم الروابط بهذا الشكل بحيث أنه يسهلوا عليا يعني هاد الكونفيغوراسيون زد او و 6 ترانس. إذا نرسم هنايا CO2H CN CH3H. إذا هذه هي لا ستركتور ديال هاد لا موليكول. إذا بالنسبة للكونفيغوراسيون زد او و 6 ترانس، 6 ترانس كيكونوا بالنسبة للكربون ديال الدوبليزون اللي بزوجهم كيكون عندهم كيحملوا ذرات هيدروجين. اذا كما كتلاحظوا هنايا ما عنديش هاد الزوج ديال الكربون ديال الدوبليزون ماشي بجوجهم كيحملوا ذرات هيدروجين. اذا هنايا ما تكونش عندي الكونفيغوراسيون 6 ترانس، تكون عندي زد او. اذا زد او كنقارن هاد الزوج هاد لي دو سبستيسيون مع بعضياتهم، كنقارن كذلك هاد الزوج هاد لي دو سبستيسيون مع بعضياتهم وكنشوف واش زاد ولا او. اذا هنايا عندي 1 2 1 2 يعني كنرتبهم على حساب زد، على حساب هذوك لي ريغل ديال سي اي بي، يعني النيميرو اتوميك زد. اذا سي ان يكون هو الرقم 1، هنا سي اش 3 يكون الرقم 2. هنايا في الجهه الاخرى سي او 2 يكون هو الرقم 1 و اش هو الرقم 2. اذا هنايا عندي 1 يعني 1 اللي ترتبوا الاولين عندهم في نفس الجهه، عندي في نفس الجهه. اذا غيكون عندي زد. نعطيو الان الايزومير الثاني اللي هو نحافظوا على نفس لا موليكول. اذا غادي نعمل هنايا اش، وهنا سي ان، هنا سي اش 3، وهنايا سي او 2 اش. اذا كما كتلاحظوا هي نفس الجزيئه، فقط غير بدلنا السي او 2 اش درناها بلاصه اش، و اش درناها بلا سي او 2 اش. اذا هنايا من نطبق هذوك القواعد ديال السي اي بي نلقى اللي تكلاصاو الاولين يعني في جهتين مختلفتين. اذا كما كتلاحظوا هنايا عندي 1 2 1 2 1 1. اذا اللي تكلاصاو الاولين يعني في جهتين مختلفتين بالنسبه للدوبليزون. اذا غادي يكون عندي لا كونفيغوراسيون او. ندوزو الان الكومبوزي بي. الكومبوزي بي اللي هو 3 كلورو بروب 2 ان ال. نعطيه هاد الكومبوزي نعطيه لي زيزومير جيومتريك بوسيبل. اذا كما كتلاحظوا عندي سي دوبليزون سي، كنعمل بهذا الشكل باش كتسهل عليا الكونفيغوراسيون يعني زد او 6 ترانس. اذا غادي كما كتلاحظوا عندي بروب لاشين برينسيبال فيها بروب يعني 3 اتوم دو كربون. اذا عندي سي اش او هي لا يعني كما كتلاحظوا بروب 3 اتوم دو كربون. عندي ال يعني لا فونكسيون الديهيد سي اش او، يعني النيميروطاسيون يكون بهذا الشكل 1 2 3. عندي 3 كلورو يعني في هذا الرقم كربون رقم 3 ندير سي ال، والبقيه غادي نوضع اش. اذا كما كتلاحظوا اش. اذا هذه هي لا موليكول. كما كتلاحظوا بالنسبه ملي كيكون عندي هاد لي دو كربون ديال الدوبليزون ملي كيكونوا بزوجهم عندهم اش كيكون عندي الكونفيغوراسيون 6 ترانس. ملي كيكونوا هاد لي دو اتوم الهيدروجين يعني في نفس الجهه كيكون عندي الكونفيغوراسيون 6. ملي كيكونوا في جهتين مختلفتين كيكون عندي الكونفيغوراسيون ترانس. اذا غادي نعطي لي زيزومير الثانيه كما كتلاحظوا سي دوبليزون سي نفس الامر، غير غادي نبدل سي اش او غادي نوضعها هنا و اش غنوضعها هنا. غادي نبدل غير المكان ديال اش و سي اش او. هني كما كتلاحظوا زوج ذرات ديال الهيدروجين يعني في جهتين مختلفتين، عليها غادي تكون عندي ترانس. يعني كانوا الذرتين ديال الهيدروجين في نفس الجهه تكون عندي 6، كانوا في جهتين مختلفتين كيكون عندي ترانس. اذا الى هنا ينتهي الفيديو. ننتقل الان الى الفيديو الموالي كيبان الان على الشاشه.